كثرة الأسئلة وين الأفضل بالغسيل وين الأوفر بالتيار وبالماء بالنسبة لغسالة الفتحة العلوية والفتحة الأمامية. طبعا كل واحد له مميزات. بالنسبة للفتحة العلوية شيء مفروغ مننا بالنظافة أفضل دائما، حتى ومش لازم التوماتيك، حتى الحوضين الفتحة العلوية أفضل بالتنظيف فرق شاسع. الفتحة الأمامية أفضل بشيء واحد، إنه تميز بحاجتين اللي هو بالتنشيف والتوفير بالطاقة والماء، لكن بالنسبة للنظافة ما في مقارنة، العلوية أنظف شيء مفروغ منه.